صرنا مع صندوق النقد الدولي في خطوات متقدمة. لأول مرة صار في عنا نوع من أرقام موحدة. اليوم البعض تحدث بأنها صارت بحدود 55 مليار، هل هذا صحيح؟ يعني زيادة شوي أو أقل شوي، إيه بس بهالهامش يعني بين 50 و60 مليار تقريبا. كفى.